السلام عليكم الخوت، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى الفيديو نجبركم في احسن الاحوال وانتم على خير وبخير. الكبيدات ديالي، المهم اخوتي، جيت نشرح لكم، جيت نوضح لكم هذا الفيديو على الغبور ديالي. غبرت معكم، كنت كاع صورت شي حاجه. انتم عارفين الظروف اللي واخا في القصر الكبير. انا من مدينة القصر الكبير، انتم متبعيني وعارفيني انا من كاينه. المهم اخوتي، الحالة باقا زعما مستقله، ما كاينه، ما عرفناش. المهم قطعنا الماء والضوء، ما عرفنا شنو كاينه. كان الفيضان، يلا واخا حيدنا بحال البيب، ما عرفنا هو اللي يرجع مرة اخرى. هو اخوتي ما عندنا ما عرفتش، السلطات هما اللي عارفين شنو كاينه، حنا باقيين ما عارفين والو، شنو زعما شنو غادي يوقع من هنا غدا. المهم الله ينصر سيدنا والله يخليه لنا، واقف على هذه القضية هذه بيديه. وتحية للسلطات، هما واخا مساكن ضاربين تماره معانا. الله زعما يعاونهم يا ربي الحبيب، والله يعوض الناس اللي ضاعوا في هادشي هذا ديالهم. كاين الناس اللي ضاعوا بزاف، الخسائر كاينه بزاف. واخا حنا ضعنا، ولكن ماشي شي ضياع، ماشي شي حاجة بزاف، ولكن الناس اللي في السفلي هما اللي كلاو الدق مساكن بزاف. وحتى بصراحة انا شي حاجة عندنا، حتى انا عندي، حيت عندي واحد la terrasse، نتوما شي كتشوفوا الفيديوهات، حتى انا درت شي حاجة الحوايجي، ولكن ماشي مشكل، بصح غير الصحة والسلامة وطول العمر يا ربي. المهم اخوتي، هاد الفيديو كان خفيف ظريف على قلب ديالكم، وماشي من جدا نطمئنكم عليا انا زعما، واخا حتى واحد ما سول فيا، انا مقلقة منكم بزاف اخوتي. سولوا فيا، قول لي كي دايرين، لاباس عليكم؟ المهم اخوتي، المهم الحالة انا دابا راني في كازا مهاجرة خوت، قصر كله خوا اخوتي، ما بقاوش الناس بزاف، قليل شي حبيبات. وداك الناس اللي دايرين لهم الخيام تما باقيين تما مساكن، يعني في اللي عنده العائلة ديالو كله مشى عندهم مساكن، شي طلع الجبل، شي مشى العرايش، لطنجه. انا طلعت لكازا اخوتي، طلعت هاد لوستي. ايوا شكرا ليها بزاف على هاد المنبر، حيت استقبلتني بدارها، الله يجازيها بخير، هي ولا عجوزه ولا راجله. شكرا ليها بزاف على هاد المنبر هذا. المهم اخوتي، بسلام عليكم، وفيديو خفيف ظريف غنلوحو لكم دابا. يلا bye bye عليكم، واخا معصبين بزاف والله. انا كنت البارح عيانه بزاف، جيت في الطريق، شاده الطريق والله تعييت، ولكن جيت ارتحت شوية الحمد لله. ايوا bye bye عليكم.